بحال الفيديو اللي شفت مؤخرا، الدري ولد حي الفرح نيت ولد درب سلطان، هبطوا داو لي ايفون، سبرديله كوبرا دايرة 42000. جات تدخلات من شي مغاربة صحابهم، عطاو 36000 ريال باش ردوا لي الايفون وردوا لي السبرديله. خدا 36000 ريال باش ردوا لي السبرديله والايفون. داك مول الموطور اللي كاع شاهدنا الفيديو ديالو، à part مول الطوموبيل اللي كيشيروا عليهم بالحجر باش كيوقفوا، ملي كيهبط مول الطوموبيل زعما مالكم، كيدخلوا الطوموبيل يهزوا لي التليفون اللي لقاوها كيهزوها، حوايج الى اخره. حنا مع الترحيل ومع الترحيل ومع الترحيل، ما راضيينش بهذا الشيء. المراة غادا للخدمه، راجل غادي للجامع مع الصباح يتكريسا بزاف هادشي. انا بعدا كندوي رايي الشخصي، ما عاجبنيش. كيبقاو يعطيهم المخدرات، كيبقاو يعطيهم الدوليو، كيعطيهم l'exta، وكيبقاو يستغلوهم تما في الروضه. كاينين دابا الدريات باقيين صغار حاملين منهم، واصلا الافارقة ما خاصهمش يكونوا وسط الروضه. الروضة راه ديال المسلمين اول حاجه، هما مخشيين تما الوسط كيبيعوا فيها الدوليو، يدخلوا الدريات يبراكيو ويديروا اي حاجة تمايا، وتا واحد ما قادر يدوي معاهم. حنا كنبغيو نقدروا ندويو معاهم كاع، كيجيو البوليس ولا شي لعيبة يوليو شاديننا حنايا، فهمتيني؟ مع خلصوا خرجوا هذا الفصل 507، راه المغرب كامل ولا داخل سوق راسو دابا هادشي، فهمتيني ولا لا؟ خاصهم يديروا معاهم شي حل في هذيك الروضة تمايا. اول حاجة خاصهم يحيدوهم من الروضه، هما راه ولاو بزاف، هما كدوي مع واحد كيخرجوا لك حمية، ولا ضربك واحد ما تعقليش على واحد، كاع كاملين كيتشابهوا.